سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. انا الحمد لله راني في نعمه. البنات على بالي طولت عليكم، ما طليتش عليكم هاد الايامات اللي فاتوا، ما حطيت حتى فيديو. الله غالب، رانا مع التحضيرات تاع شهر رمضان. كيما انا كيما كامل الامة المسلمة ولا كامل les Algériens راهم يوجدوا، اللي تشري الماعن ولا اللي تبيض دارها ولا اللي تشري حوايج العيد، وعلاش لا، كل وحده كيفاش طريقتها كيف تستقبل شهر رمضان. البنات شوفوا معايا، انايا راه وصلني هاد le cadeau، في الحقيقة من عند الزوج ديالي، نقولوا شكرا يعطيك الصحة من هذا المنبر. شوفوا معايا البنات، لحقني vraiment فرحني كي لحقني هاد le cadeau. D'ailleurs jamais ولا دار هاد le geste، يشري لي هكا من حوانت هكذا، نروحو نشرو كيف كيف، mais هكا يدير les commandes par internet، c'était la première fois. كي جاني le cadeau البنات شوفوا معايا، ما عجبنيش كامل هاد l'emballage ديالهم. L'emballage ما كانش كاع bien، ما كانش même pas في les boîtes، الله الله، كان غير في des sachets هكايا امبالاوهم وداروا لهم السكوتش هكذا يغلفوها. Donc انايا كان فيها défaut كي لحقت هكا la boîte تاع ال lisseur، هي الاولى اللي كانت شوية قايسها في les côtés الماء. شوفوا معايا البنات، الماء كان قايسها في les côtés. هاوليك هنا نقول لهم باللي الوسمو تاعكم، التوصيل ديال، ماشي التوصيله، l'emballage ديالكم ما كانش كامل في المستوى. شوفوا معايا دوكا واش كان فيه هاد le coffret تاع، bon ما نسيتي لكمش la société، c'est pas la peine نديروا لها la publicité. Bon هنايا كيما راكم تشوفوا فيها déodorant، فيها deux parfums اولمبيا والاولاني وقيلا شي normalement. وعندي هاد l'appareil بنات هايلة البنات، انا كنت حابة نشريها من قبل، c'est pour ça واقيلا كي شافني ندير les recherches عليها راح دار la commande هكا بلا ما قال لي. هاد البنات تاع c'est une واسمها gomme، normalement la gomme تاع l'épilation، voilà، en cristal. هذه معروفة ودايرين حابيهم حاله، d'ailleurs عندها ملي راهي دخلت البنات، هايلة pratique و même temps ما تشوفوهاش هكذا ما تجرحش كامل. كاين اللي قال لك دير حساسية، mais لازم تكوني تعرفي كيفاه توتيليزيها وهذا ما كان، وما تستعمليهاش بزاف فوق الجلد ديالك، يعني deux mouvements، trois en forme هكذا، des formes circulaires في la peau كما كنت نوري لكم. وهاد l'appareil هايلة تاع les gommages، voilà البنات تاع les gommages، elle est électrique chargeable، تشارجيوها، فيها chargeur تاعها وفيها plus et moins، تزيدوا لها la vitesse كيما حبيتو. Voilà ديروا بها كيما راكم تشوفوا les gommages، تغسلوا وجهكم بصابون ديالكم وتستعملوها هكذايا في les mouvements circulaires، voilà هكذا في la peau تاعكم. هايلة دير les gommages، دير تغسل الوجه très bien، voilà باش la peau تاع الوجه تاعنا دائما دائما تبقى فيها نضاره. هايلة هذه، عجبتني بزاف بزاف وكنت حايبتها تاني، كنت حابة نشريها البنات. هذه هايلة. انا شاريه déjà هاد les trucs تاع ال massage mais manuel، باليد برك تخدمي بها. Électrique هذه عجبتني l'idée، هايلة. شوفوا كيفاش هذه، طفوها، شعلوها من الوسط وطفوها من الوسط، وفيها plus et moins، تزيدوا لها la vitesse تاع، voilà تزيدوا لها la vitesse. وهذا le chargeur ديالها هاوليك، تستعملوا هذا باش تشارجيوها وما تخافوش، la batterie تاعها ما تطيحش، تمتم تشد. Voilà هادي تاني حاجة هايلة عجبتني، هادي ننصحكم بها parce que هايلة، دير ال gommage، دير عندها utilisation بزاف. هنا هاد le stylo، voilà عندكم هاد le stylo تاع l'épilation، هذا عجبني تاني تو كنت حايبه تاني نشريه. Bon البنات اللي استعملوه من قبل يحطوا لي في les commentaires est-ce que مليح ولا لا، لا نشوفوا ال retour تاعو ولا مليح. Voilà عنده هذاك الراس هنا، يعني تنحو تبدلوا له. دوك تشوفوه من داخل فيه، voilà راني حليته هنايا، فيه هذيك هي ال bouton تاعها اللي تشعلي وتطفي به، وهذاك من فوق الراس هذاك هو اللي نستعملوه juste على la peau. هذا البنات ينحي لكم les sourcils، انا ما ننصحكمش به parce que انا ما نحبش التلقاط، voilà حاجة حرام، انا ما ننصحش بها، بصح انا ننصحكم بها les moustaches بنات. هذا les moustaches هايل، نحي لكم les moustaches في دقائق، ما ياخذش كامل الوقت. ال lisseur البنات حاجة normalement la marque تاعو elle est connue، en céramique normalement. هاد le lisseur سييتو déjà مليح، عنده la vitesse تاعو حتى ل 220، يسخن شوية ça va، mais quand même اللي يكون شعرو شباب يعني راح يكون عنده نتيجة، يكون شعرها رطب bien sûr. البنات ما تسحقش حاجة تكون بزاف بزاف une marque top باش تسقم شعرها وتجبدو باش تليسيه. راني نهضر معاكم بكل سلاسة وكل يعني normal، راني ماخذه راحتي. Voilà déodorant شابه البنات، My Way معروفة. هادي le parfum تاني il est connu، شباب، ريحته شابه تاني عجبتني. Voilà البنات، هذا وش فيه le pack. المهم le pack هذا فيه 8 en un، يعني 8 produits، 8 produits كيما راكم تشوفوا، 8 في واحد le pack هذا. وال prix تاعو raisonnable، ماشي غالي بزاف، شباب. والتوصيل يجيبوه لك حتى للدار، ديري la commande تاعك ويلحق لك للدار. انا برك عندي تعقيب غير على الاخر تاعو، على l'emballage، c'était pas bien، ما كانش bien emballé. البنات كان فيها تاني بابيليز، شفتوه؟ Voilà هذاك le بابيليز استعملوه تاني. هنا راني مع الشغل تاعي اليومي، عندي une commande تاع la pâte feuilletée البنات، la pâte feuilletée وجاي رمضان. دخلوا للقناة تاعي تلقاو la recette، elle est réussie، شابه، تطلع très bien. راكو تشوفوا راني معاها. وش حنقول لكم، انا نهضروا شوية على رمضان البنات. انا دوك تشوفوا la vidéo راني حاطط لكم فيها بعض التحضيرات، كيما نقولوا ليه يكون عندها اللي تحب بزاف الشربات تخبي القارص تاعها. القارص حاجة شابه، وراه le prix تاعو بزاف بزاف هابط par rapport les années passées، surtout دوك بالك يلحق رمضان ما تعرفيش الا يزيد le prix ولا، au moins تكون عندك العوله تاعك في الفريجيدار. البنات هنايا la pâte feuilletée معروفة الطريقة تاعها كيفاش نحلوها، انا ماشي راح نحط لكم بال détail. اللي تحب تعرف كيفاش تخدم la pâte feuilletée تاعها تروح لقناه دالو، bien sûr تدخلوا تكتبوا يخرج لكم la vidéo تاع la pâte feuilletée، ما فيها aucun changement parce que la pâte réussie. هنا البنات راكم تشوفوا كملت كامل la commande تاعي، وزنتها، لازم نوزنها ونحطها ونغلفها بسيلوفان، واللي تكون رايحة les supérettes bien sûr نديروا لها l'étiquette من الفوق، sinon هذه راهي رايحة غير الناس داروا les commandes. Voilà، c'est pas نحط كامل هذيك l'étiquette. Voilà شوفوا ال feuilletage شابه، انا emballé تها وبعتها bien sûr لما ليها. شوفوا معايا دوك القارص تاعنا، انا هنا راني غسلته، راني نمسح فيه، لازم تنشفوه باش تنحولوا la peau ديالو. هذيك la peau البنات استعملوها comme zeste de citron. راني درت لها، انا râpé تها وجدتها وقطعت des tranches هكذايا، كاين حبيبات درتهم des tranches، هادو نستعملوهم للشربه، للبوراك، la décoration في رمضان. ماشي تقعدي تجبدي حبه قارص قطعي، تجبدي directement la tranche تاعك تحطيها، يعني حاجة pratique بزاف. هاد les préparations ينفعوا بزاف النساء اللي يكونوا العاملات bien sûr اللي يخدموا كيما انا. لازمني هاد les préparations d'avance parce que رمضان انا عندي c'est هو الشهر الوحيد اللي نخدم فيه vraiment بزاف، يعني ما عنديش كامل الوقت. ودرت le jus ديالو bien sûr manuellement درتو، ولا اللي عندها ال mixeur تاعو تستعمل. عصرت ال jus ديالي وحطيته في تاع les glaçons، حطيته congela، ومن بعد نشوفوا كيفاش نخدموه. انا les tranches تاعي حطيتهم هكا assiette، درت فيها sachet de congélation وحطيتها في ال congélateur، juste كيما يجمد لي نعاود نخرجو ونديرو في les sachets، نقسمو على les sachets كيما نحب نستعمل. هنا كيما راكم تشوفوا القارص ديالي، هذوك ال jus راهو ليك واجد ويبسو كامل، عاود فرغتو ونعمرو في les sachets ديالي la quantité على حساب كل نهار شحال نستعمل. تجبدي وديري الشربة تاعك، الله الله عليك. انا البنات ديتكم في زيارة كما العادة والعوايد، هنا بازار عفوا حافظ رحايا. هذا راهو le moment تاعو اللي تروحوا تزوروه، فيه les prix هايلين، فيه كلش واش تستحقوا لشهر رمضان، من les fruits secs، ال ravitaillement، الحوايج دراري، l'électroménager bien sûr، كاين يخصها روبو، كاين اللي يخصها تلفزيون، الماعن bien sûr، اكدوا لي على الماعن، les 3 pièces تاع الكتارن، تاع كل وحده واش يخصها في كوزينتها تروح لتما. Bon les prix ماشي بزاف غاليين mais quand même raisonnables à d'autres places. انا رحت وراني ندير لي la tournée chaque fois وين نروح باش نلقى les prix وين يكونوا ملاح بنات، bien sûr نشري من تما. لقيت بزاف les prix شابين في حافظ رحايا، donc كاين كلش البنات، روحوا لتما. ننصحكم نصيحة واحده، انا راني نلقى صعوبة باش نصور parce que نمشوا كشغل رانا في مكة، هذا لاصق في هذا، يعني بزاف مضغوط نهار الجمعة البنات مضغوط، essayez évitez وه غير le vendredi، ما تروحوش بالجمعة، الجمعة بزاف الغاشي، ما تلقاو راحتكم وين تخلصوا، ما تلقاو كيفاش تشوفوا bien le produit تقلبوه، شغل تكونوا mal à l'aise. خيرو نهارات les jours de semaine ولا samedi عفوا يكون ça va شباب. راكو تشوفوا الماعن بعينيكم، انا نهضر وانتم متعوا رواحتكم. اللي تخصها حاجة bien sûr غي شافت تاخذ une idée، كاين كلش، تروحوا لتما تشرو كلش à la fois وتولوا. كلش واش يخص في كوزينتكم ولا في داركم ولا l'essentiel. كل وحده واش راهي محتاجه في كوزينتها تروح تما تلقى. و les prix البنات par rapport à d'autres places، قلت لكم les prix raisonnables. كاين la décoration اللي بزاف عجبتني، bien sûr les bonbonnières تاع رمضان، ما على باليش المغارف، طباسه، كاين كلش. واش قلت لكم؟ كاين كلش، كل وحده واش يخصها في كوزينتها. البنات شوفوا معايا هذاك service تاع la série تاع المواس هايلين. هادو les paniers راهم تاع الخبز normalement، وهادو ما bien sûr مواس. الله الله، تشري هاد ال paquet تستعمليه انتي ولا تقسميه مع اختك ولا voilà. 30,000 هذاك المواس، وهايلين ماضيين. هادو les séries تاع الخبز، شوفوا معايا من الصغيرة للكبيره، هايلين. هادو تاني بزاف شابين هادوما، هادو présentables bien sûr. salle à manger، لا لا، تحطي فوقها un panier شباب يليق عليها bien sûr. هادوما les chopes كانوا 15,000، 20,000، les prix شابين par rapport كيما كانوا الفترة اللي فاتت. كانت غالية بزاف، غالي l'électroménager mais والماعن تاني، parce que كانوا ما كاش l'importation. mais دوكا الحمد لله راهي الحالة كلش متواجد وكلش رخيص. شوفوا معايا بقراش تاع لاتاي bien sûr تاع رمضان، الله الله، وهادوك سكريات وطباسه، كلش كلش كلش. حتى هادوك طباسه اللي واسمو تاع les fruits secs. voilà، شوفوا البنات ال doré، الله الله، والزجاج. voilà، شوفوا معايا كلش كلش كاين، يعني عليكم وعلى دراهمكم وتشري، كل وحده تشري على حسب مقدورها. هام تاع les fruits secs البنات شابين، ورقه، طباسه، يعني شابين بزاف présentables. شوفوا هنا معايا الماعن، هنا كانوا طباسه هادوما 17,000 la pièce، تروحي من هنا تلقايها 25,000 حتى وطلع، يعني ما كاش قل من هاد le prix. ننصحكم تروحوا ليه. voilà، هام l'électroménager، la plaque chauffante، les télévisions، كلش كاين و les prix شابين bien sûr. شوفوا معايا هنا bien sûr، انا البنات خديت عفايس هكا اللي كنت محتاجه. من بعد كي لحقت la caisse، شوفوا هذاك الغاشي، تعاودي ترجعي كلش، ما تقدريش même pas تخلصي صافي. علاش قلت لكم ما تروحوش vendredi؟ غير الجمعة évitez وها، évitez الجمعه، ما تروحوش بالجمعه. شفتوا البنات؟ شوفوا شوفوا les plateaux miroirs، les plateaux تاع الكاطو، كلشي كاين. كاين حتى voilà تاني الحوايج، نسيت البنات، كاين صوالح هكا la décoration تاع رمضان تاني حاضره، طريات، كلش كلش. l'essentiel عليك وعلى دراهمك. les pulls، شوفوا 30,000 لل pull، في زو 20,000. الجبب، كاين جبات زوج ب 100,000، هادوك الجبب راهم زوج ب 100,000. هادوما bien sûr تاع العيد، اللي يحبوا هاد le style البنات راهم بزاف رخاص، 100,000. هادو الجبات زوج ب 100,000 البنات، شابين تاع la saison، تاع الشغل تاني، تاع يوميا تاع الشغل. voilà، شوفوا القفاطن، كلشي كاين، القفاطن، جبب normal، جبب تاع العيد. روحي يا لاله خيري لك جبه، الله الله، حطيها de côté العيد، تنحيها من راسك، ماشي يلحق رمضان مع طنجره تاع الفطور، مع كيما انا ولا واحد اخرين يكونوا خدامين ما عندهمش كاع الوقت باش يروحوا يشرو. علاش ما profitيش دوكا، تاخدي هكذايا جبه وتنحيها على الطريق؟ هادو les baskets راهم 80,000 الوحده، شابين وتاع la saison تاع ربيع. شوفوا les baskets، كلشي كاين. يعني هادوما اللي ما يقدروش يكسوا ولا عندهم يعني بسومه غاليه، ولا كاين حفايس اللي يكونوا في حافظ الحياة مرفقين، السومه تاعهم raisonnable، surtout اللي يكونوا عنده ثلاثة أربعة دراري، واش راح يقدوا في هاد الغلا اللي رانا فيه؟ وهنا bien sûr هدايا يبيع les parfums، les extraits والمسك، ريحه تاعو شابه ويعرف يخدمها bien. التمر حاضر، المقروط. شفتوا حافظ الحياة فيه كلش. voilà، حتى المعسل، الحلو، ال ravitaillement كيما قلنا. voilà، كاين les supérettes الداخل يبيعوا كلش كلش البنات، حتى اللحم وكاين في حافظ الرحايا، والسومه تاعو شابه البنات تاني. شوفوا لي هذوك شحال هايلين، غير تاع عيد، كاين بزاف يحبوا هاد le style bien sûr. شوفوا الحلاوي تاعي، voilà، هاو اللحم المركز، كاين كلش كلش. يعني كاين la boucherie، كاين كلش دايرين فيها كلش، حتى les épices. قلت لكم تروحوا تما. شوفوا les gâteaux traditionnels، les prix تاعهم واقيلا 6,000 la pièce، ولا غير انا ما دقتهمش وما سيتهمش، mais quand même يكون عندها قاعدة ولا هكا قال تما تجيبو بسومه رخيصه. بنات شوفوا هنايا هاي. كملنا الزيارة تاعنا. انا نقول لكم ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله يا ربي la vidéo تكون استفدتوا منها ولو كان القليل. دعونا بالخير وتبعونا bien sûr. ودرك ما بقى لي غير نقول لكم على خير.